السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم الشيف كيكا. جاتكم وصفه خفيفه، gratin الكرومبيت، وصفه خفيفه. هنايا حطيت البصله هاي تتقلى، مغرفه زيت، نضيفوا لها ال poulet، voilà، ال poulet يتقلى، نزيد الجزر، voilà، نحطو الجزر وال poulet والبصل يتقلاو bien. واش نضيفو؟ نضيفو كرومبيت. هذه غسلتها، نقيتها ونشفتها وقطعتها صغيرة بالموس، voilà. باش نضيفو الملح، الملح نديروه هكذا، voilà. نزيدو شوية فلفل اسود، نضيفو الكركم، voilà. نخلو القدرة تتقلى، la farce تاعنا يتقلى. نروحو فاصل ونواصل. la farce تاعنا كي طاب، راكم تشوفوا فيه كي طاب. واش نديرو له؟ نديرو له crème fraîche، voilà، راكم تشوفوا هكذا. ديك الريحة العزيزة بنينه. واش نزيدو نديرو؟ نطفيو عليه، نفرغو لهنا، voilà. واش نديرو؟ نديرو البيض تاعنا، ندير البيض هنا، ضربوهم، ندير شوية ملح، نديرو هكذا. voilà، نزيدو نديرو هكذا كما راكم تشوفوا لهنا، زوج حبات بيض. واش نديرو؟ البطاطا قطعتها رونديلات هكذا مدورة وقليتها وحطيتها لهنا، voilà. واش نزيدو نديرو؟ نديرو هكذا، voilà، نحطو الخليط تاعنا هنايا، جربوه خفيف ويشاهي، شهيتكم ان شاء الله في الجنة. الوصفات خفافت تقدروا عليهم. واش نزيدو نديرو؟ نديرو ال fromage râpé من الفوق. نتلاقاو طاولة التقديم. الكغاتا تاعنا واجد، نحيتو من ال four، الله يبارك، يشاهي، شهيتكم في الجنة. والوصفات تاع الشيف كيكا يكونوا في الاعجاب وتجربوهم ودعموا الشيف كيكا. والسلام عليكم.